اللهم املأ قلوبنا شوقا لك وخشية منك وتصديقا وإيمانا بك وفرغا منك وشوقا إليك يا رب العالمين. اللهم ألحقنا بالصالحين واجعلنا من صالح من بقي. اللهم أعطنا نصرا في دينك وقوة في عبادتك وفهما في خلقك وكفلين من رحمتك. اللهم بيض وجوهنا بنورك واجعل رغبتنا فيما عندك وتوفنا في سبيلك على ملتك وملة رسولك.